مازال عاقلين على الحلقة اللي درناها على الربط القاري او الربط الخط البحري بين اسبانيا والمغرب. هذا الخط هذا اللي تكلمنا فيه في جوج الحلقات، والحلقة الاخرانية اللي تكلمنا فيها على الشكوك الاسبانية حول انجاز هذا الخط البحري. اليوم كيجي واحد العرض اللي هو عرض كبير بزاف من طرف واحد المؤسسة اللي هي مؤسسة كبيرة بزاف، واللي هو الاتحاد الاوروبي. مؤسسات الاتحاد الاوروبي دعمت الربط القاري بين اوروبا والقاره الافريقية عن طريق اسبانيا والمغرب. هذا الدعم هذا طبعا ماشي دعم عادي، وماشي دعم يعني كما كنقولوا حنا الدعم يمكن لاي واحد يقدمه، بالعكس الدعم الاتحاد الاوروبي لهذا النفق البحري غادي يعطي واحد الدفعة كبيرة في انجاز هذا المشروع اللي كتعتبر من اكبر المشاريع في العالم، واول مشروع غادي يتم الربط بين قارة افريقيا وقاره اوروبا، واللي غتستافد منه القارة الافريقية اكبر بكثير من